ودابا الاخوان راه سيمانه داز على كاس افريقيا، على النهائي. الكاف والفيفا باقي كاع ما صيفطوا التهنئة للسينيغال. وانا دابا بغيت غنفهم هاد السينيغاليين دابا اللي فرحوا بهذا اللقب، وراه الا ما صيفطاتش لكم الفيفا والكاف راه بحال ديتوا هذا اللقب نتوما. واش ما كتفكروش زعما تقولوا ويلي مال هادو ما صيفطوش لنا؟ ياك ما ها راه بحال هكا. ولكن راه جاب الله بعدا الفيفا داخله في هذا الشيء. كون ما داخلاش كون راه بعدا راه الكاف كون راه صيفطات لكم. جاب الله الحمد لله. كون ما كانش ويلي ويلي شكون غيديها فينا؟ انت شكون غيديها فيك؟ ولكن مكالمة وحده من عند المغرب وزعزعات كل شيء، واللي دار شي حاجة يستاهل العقوبه. المهم اللي قطع الفلوس 8 شهور، مهم وقال لك بلي ان شي عقوبات على الجزائر وكاين عقوبات على المنتخب ديال السنغال، على اللاعبين. الحارس ميندي غيتحبس عامين، 6 ولا ما عرفت 8 ديال اللاعبين. المهم كاع دوك اللي خرجوا من الملعب ما غيمشيوش للمونديال. بزاف ديال الحوايج حتى شو ما كاينش. انا قاي داك الشيء راه مغيز، راه ما كاينش. يا اما ديوها حنايا يا اما والله ما تفرحوا بيها. المهم الحمد لله، والله الا مرتاحين، والله مرتاحين، مرونة عندهم، والله الا مرونة.